Donc tu t'insères dans les cultures. Bah toujours il faut être comme ça. النهارده حلقه جديده من برنامج احكي تجربتك مع الشاعر من قلب باريس، ومعانا النهارده نوري سنوسي باريس. بقالك كام سنه هنا في فرنسا؟ انا تقريبا ليا 8 سنين 9 سنين في البلد. طيب 9 سنين في فرنسا، ايه رايك في فرنسا بوجه عام؟ انا شايفها بلد حلوه عموما، بالنسبه للقوانين وحاجات كتير الصراحه. تجربتك في فرنسا اول ما جيت حسيت ايه؟ اول فتره دخلت فيها فرنسا حسيت بيه؟ بفرحه ولا بخوف ولا؟ لا، اول فتره كانت شويه نوعا ما حلوه، يعني خلينا اقول كانت فتره حلوه وكنت عايش فيها يعني بشيء حلو، لان كنت بكتشف البلد وبكتشف حاجات كتير كده. في الفتره اللي بعدها على طول كانت شويه صعبه، لكن الحمد لله برضو الوقت مشي فيها. طيب بدات ازاي الغربه هنا في فرنسا؟ اول ما جيت على طول بدات دراسه، بدات اتعلم لغه ودخلت ليسي بروفيسيونيل، وبعد كده درست وخلصت دراستي وابتديت اشتغل والحمد لله. طيب ليه ما ركزتش على الفلوس اول ما جيت زي اغلب الناس ما بتعمل، وقلت يا عم تعليم ايه ولغتي انا اروح ادور على اليورو فين واجيبه؟ ليه دورت على الدراسه والحاجات دي؟ ليه ايه الهدف من ده؟ البلد تختلف في اوروبا عموما، انه هم بيحاولوا يبنوا الشخص، فانت كانسان بتدور على انك تبني شيء، فيستحسن انت تبني في دراسه مثلا، تستثمر في حاجه زي كده، ان انت تاهل نفسك للحياه اللي انت داخلها. يعني عشان تبقى هنا مؤهل في اوروبا لازم يكون عندك اللغه وعندك تقدر تخوض التجربه بتاع الغربه. ما تجيش تدور على فلوس بس، الفلوس كده كده هتيجي زي ما احنا بنقول يعني. هو ده اللي انا عن نفسي ما لسه ما عملتش فلوس؟ ان انا فكرت الفلوس اكيد هتتعمل يعني، بس لسه ما عملتش يعني. الحمد لله تمام. الحمد لله تمام. طيب نصيحه للشباب المصري اللي لسه جاي جديد فرنسا تقول له ايه؟ حاول يعني عموما تركز ان انت تتعلم شيء، تتعلم البلد، تتعلم ثقافه البلد، تتعلم اي حاجه، فده النصيحه بتاعتي. فطول ما انت مش هتتعلم ولا هتجري على التعليم، انا بتكلم على التعليم العام، هتعيش حياتك كلها هتضيع فرص كتير وهتضيع حاجات كتير، لان البلد دي فيها فرص حلوه كتير. فهمتني؟ تتعلم اكتر هتعرف الشغل ازاي بيجي، فلوس ازاي بتيجي. انت قاعد في بلد حلوه يعني ثقافتها كويسه حاول تستفاد من ثقافه، حاول تستفاد من ثقافه البلد عموما يعني. ما تجيش تعيش وترجع بنفس الدماغ اللي انت جاي بيها، حاول تطور من نفسك، ده المقصود يعني. اكيد طول ما بتتعلم بيسهل عليك طريق، بيفتح عليك طريق. يعني انا كل يوم بقول بتعرف على شخص، بتعرف على باب جديد انا ما كنتش اعرفه في الاول. انت قول برضو في الاخر يعني نصيحه للشباب اللي هو بيجي هنا صغير تمام وبينسى هدفه وبينسى اهله وبيروح في السكك شمال، تقول له ايه؟ والله بقول ربنا يحفظكم، ما تعرفش الظروف والحياه رميته على ايه، لكن قول له يا علي حماده، يعني قول له يا علي حماده، يعني بص، اول شيء الفوق، يعني تمشي في طريقك وانت جاي هنا عشان تكون في طريق كويس، فما ينفعش تمشي سكه شمال ويمين. في الاول وفي الاخر محافظه. اكيد. سلام، وسلامنا في حلقه جديده مع احكي تجربتك مع الشاعر من قلب باريس. سلام.